السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى البنات تكونوا على خير وبخير. جيتكم البنات بفيديو جديد وببيجامات جداد وبحويجات زوينين، وقلت علاش لا ما غاديش نبارطاجيها عاوتاني مع المتتبعين ديالي. جبتهم في الصراحة شي حاجة زوينة و style جديد، وال qualité هي اللي علاش كنهضر البنات، ال qualité والثمن جد مناسب. البنات انا غادي نوريهم لكم دابا. كاينه البنات هاد اللبسه هادي تقدري تلبسيها في الدار، تقدري تخرجي بها. هادي البنات فنه، style ديالها غزال وخيط. هادي البنات ديال الخيط دايرة بحال هكا، هانتوما انا كنبعد باش تشوفوا style كيفاش داير. هذا البنات هاد style هذا كيخرجوا به، وتقدر الا ساليتي الشقة ديالك وتبغي تلبسيها. الصراحة زويونه وسخيخنه. السروال ديالها كيجي بحال هكا، شوفوا ليا السروال، ضربوا ليا السروال كيفاش داير. ها نتوما البنات الجويبات هنايا، نوريكم داكشي ب les détails باش تعرفوا شنو كاين. الجويبات style ديالو زوين، شوفوا ليا الرجيلات مطلوقين، تلبسيها البنات مع manteau وتقدروا تخرجوا به. style ديالها زوين البنات وواعره ال qualité ديالها. وغنوريكم واحد style اخر عاوتاني البنات. شوفوا ليا هادي كتجي بحال هكا السروال ديالها، حتى هي البنات بالجويبات. هادي البنات راه قطن، السروال كيجي بحال هكا. يعني كنحاول نوريكم داكشي ب les détails عشان الاغلبية ديال الكليانات كيقولوا حنا ورينا الجيبه كيفاش دايرين، الكميمات، الطول. ها نتوما البنات التريكو ديالها كيجي بحال هكا. انا نقرب لكم البنات، راه قطن وشي حاجة زوينة. ال finition البنات شي حاجة top، وماشي شي حاجة اللي هي مجلخه. يعني هاد style البنات اللي كنحاول نجيب لكم وهاد الموديلات يعني ما يكونوش مجلخين وتكون ال finition كلشي البنات على ال finition وعلى ال qualité. الاغلبية ديال الكليانات كيقول لي شوف حنا نجيب لنا ال qualité، شي حاجة تكون زوينة، يعني شي حاجة تكون مخدومة وما تكونش مجلخه وماشي كلشي لابسهم. ها نتوما هاد style البنات راه غزال. ها السروال ديالها كيفاش كيجي، وها التريكو ديالها. نوريكم البنات كانوا وصوني البنات، راني جبت لكم بيجامه les 3 pièces بال peignoir. بزاف ديال البنات كانوا طلبوني على هذا الموديل، انا جبتو لكم ونوريكم اللوينات ديالو باش نخلي الكليانات على خاطرهم. انا في الصراحة السلعة الاغلبية اللي كنجي تحت الطلب ديال الكليانات ديالي، يعني كل وحده اشنو كتبغي، وكنحاول نجيب كل وحده نجيب ليها الموديل اللي بغات، ولكن كنحاول نختار لهم انا عاوتاني على الذوق ديالي، على الثوب، على ال qualité، على ال finition. نشوفوا ليا البنات هذا 3 pièces ال peignoir البنات كيجي بحال هكا. شوفوا ضربوا لي على ال peignoir كي داير، عرفتي البنات سخيخن. ها نتوما ها ال peignoir كيفاش داير وطويل، ها نتوما شوف كيفاش داير. ولكن البنات راه سخيخن، عرفتي شي حاجة واعرة. كنقول لكم البنات شي حاجة واعرة واعرة، يعني الثوب ديالها qualité. شوفوا لي ال finition، نوريكم ليديدات باش تعرفوا راه ماشي البنات شي حاجة سواقيه. السواقي ما كنجيبوش للبنات. شوفوا لي الكميمات كيفاش فينين، شوف دايز عليهم هاد السينته هادي. ها نتوما يعني ال qualité في ال peignoir اولا في الثوب اولا في ال finition، شي حاجة البنات واعرة. السروال ها كيفاش كيجي البنات مقبوط من التحت كما كتشوفوا. هذه راه الباندا ديال السروال، ها نتوما كيفاش كيجي. الثوب ديالو غزاله البنات، المبرد ديالها فنه. التريكو ديالها من التحت هو هذا كيجي بحال هكا. بالنسبة اللي كترضع فيهم الصديفات. هذه البنات راها طريزه كما كتشوفوا. هانتوما البنات راها طريزه، هذه ماشي يعني غير محطوطة اولا شي حاجة غير ملصقه. شوفوا لي الكميمات، انا كنقرب لكم باش تشوفوا مزيان. احسن سلعه كنجيبها لكم البنات، كنقي لكم ال top ديال السلعة. شوف كيفاش دايرة. وغادي نوريكم البنات اللوينات اللي فيها. البنات هذا اللوين هذا اللي فيه الكرونه كما كتشوفوا، فيه الكرونه، السروال كيكون في الكرونه، والتريكو الثاني كيكون في الابيض وفيه الجويب وفيه الكرونه. حتى البنات حتى هذا الموديل هذا راه نفس الموديل، غير هو الثوب اللي كاين مختلف. الصراحة البنات هاد ال qualité ال top ديال هاد ال qualité هادي شي حاجة زوينة. كاين هاد اللون هذا في الشيبي، كاين البنات ال rose bébé. ضربوا لي البنات على ال rose bébé. فيه هاد الخضر هذا اللي بحال هكا، وفيه الوريدات غوزيين، والتريكو كيكون ابيض. بس انا كاع نجبد لكم نوريكم مزيان. هانتوما شنو كل الثاني ديالها حتى هو بالصديفات بالجويب. شوف ال qualité ديال الثوب البنات، ما نقول لكمش ال qualité واعر، ال qualité واعر. السروال كيجي حتى هو بحال هكا. هانتوما علاش لا، هانتوما البنات السروال كيجي بحال هكا. هذاك البنات مقبوض وهذا مطلوق. شوفوا البنات كيفاش داير style خطير، شي حاجة البنات top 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 ديال السلعة. والبنات هادشي صبوا ماشي البنات تقولوا شي qualité هي، ولكن راه البنات نوريه لكم حتى هو. هانتوما شوفوا ليا القب راه مضوبل، الصراحة شي حاجة واعرة. ضربوا لي على الكميمات بالحزيم، الجويبات كما كتشوفوا هانتوما الجويبات، شي حاجة البنات ال top. بالاخص هذا كيصلح للبنات، يعني الاغلبية كتكون نافسه بالنسبة ليها هذا زويون، وفيه دوك الصديفات، يعني الا بغات ترضع يعني الشكل ديالو زويون. وهادشي اللي كاين الكبيدات. وجبت لكم البنات الكولونات، شوفوا لي هاد الكولونات هادو اللي كيكونوا مبطنين من الداخل. هانتوما هادو البنات راهم مبطنين، شوفوا لي هادو البنات راهم مبطنين. هذا كولون لي شي حاجة البنات واعرة. كاين البنات هادو ديال الكتكوتات، ما نسيناش بطبيعة الحال بنوتات. شوفوا ليا هادو البنات ديال ال caniche، شي حاجة واعرة بالطريزه. السروال ديالها كيجي بحال هكا. هانتوما شوفوا ليا الرجيلات مقبوطين وسخيخين البنات. انا بصراحة ديت راسي كما كتشوفوني راني لابساها، وخديت لبنتي. وبصراحة البنات هادو تمشاو بواحد الشكل ما نقول لكمش، كاع البنيات تبارك الله كاع داوهم. الصراحة البنات ال qualité ديالهم زوينة. صبون انا ديالي دابا صبنتها شي 3 المرات، ال qualité ديالها واعرة بزاف. وهادشي اللي كاين البنات، اللي خصها شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وديما ان شاء الله غادي يكون الجديد، ديما الجديد الجديد باذن الله. ما تنساوناش من les likes البنات، الا جات على خاطركم كتفرجوا في الفيديو وما كديروش لينا les likes، كنشكركم على المتابعة ديالكم. ولكن البنات ما تنساوناش غير من les likes ديالكم وال commentaire ديالكم الزوين، وشكرا لكم بزاف ولا يخطيكم عليا. الصراحة بزاف ديال الكليانات اللي متبعيني هنا في اليوتيوب، الصراحة الصدقة ديالهم صدقات ليا زوينة، والناس الله يعمرها دار، تعرفت عليهم غير في طريق اليوتيوب، وصدقوا كليانات وفيات. وكنتمناو اللي التحق بالقناة مرحبا بك والف مرحبا، la chaîne ديالكم والدار داركم، واي حاجة بغيتوها البنات على الراس والعين. وحتى livraison كنديرو فابور، كنوصل لكم السلعة فين ما كنتو، عجباتكم كتاخذوها، ما عجباتكمش كتردوها. الكلينات ديالي تبارك الله كلهم تقريبا هذه اللي معايا مده طويلة، كيديو الحاجة حتى للدار، كيقيسوها كيشوفوها، عجباتهم مرحبا الف مرحبا. ما جاتش قدك او لو وقع شي حاجة البياسه كترجع، ما كاينش عندي كرامة المشكل كنردها. اما بغات فلوسها كنردهم ليها، بغات كنبدل ليها بالسلعه كنبدل ليها. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وكنقول لكم شكرا لكم بزاف ولا يخطيكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وديما الجديد.